Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. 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 Inna alayna lal huda. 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 Wa inna lana lal akhirata wal ula. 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 فأنذرتكم نارا تلظى. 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 لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى. لا يصلاها إلا الأشقى.
لا يصلاها إلا الأشقى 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 الذي كذب وتولى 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 وسيجنبها الأتقى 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 الذي يؤتي ماله يتزكى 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 وما لأحد عنده من نعمة تجزى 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 إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى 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 ولسوف يرضى